في ناس بتحب تلعب جيمز على اعلى امكانيات وستريمينج، وناس تانية بتحب تعمل شغل جرافيك ومونتاج، وناس تالتة بتحب تعمل شغل اركتكتشر و3D. اما كمان في ناس بتحب تعمل انيميشن وخدع بصرية. طب لو في ناس بتحب تعمل اكتر من حاجة او كل حاجة، هتقول لي كل حاجة ازاي؟ ده كل حاجة من دول ليها طبيعة مختلفة وليها جهاز امكانيات مختلفة. هقول لك ايه رأيك ان في جهاز يقدر يعمل كل ده؟ هتقول لي اكيد ده جهاز بي سي، وطبعا امكانياته عالية وغالي جدا. هقول لك طب ايه رأيك لو كان لابتوب؟ هتقول لي اكيد ده صعب جدا، واكيد لو في حاجة زي كده هتبقى غالية جدا وسعرها عالي جدا، اغلى كمان من البي سي. واجابتي هتكون في الجهاز ده. جهاز من شركة ايسوس روج ستريكس سكار 15 بيجمع كل الامكانيات اللي بتحلم بيها في جهاز صغير شكله انيق جدا ورائع، وكمان وزنه 2.3 كيلو. بالنسبة لامكانياته فهو خفيف جدا. وبالنسبة للناس اللي بتحب اضاءات الRGB واللايت سيستم، هتلاقي اضاءات متنوعة تتحكم بيها زي ما انت عايز. واما الشاشة فول HD 250 نتس، والريفريش ريت بتاعتها 300 هرتز. اما البروسيسور فبيجي من شركة AMD، وهو ريزون 9 5900 HX، وبسرعة 3.3 جيجا هرتز، وبيوصل لحد 4.6 جيجا هرتز. والكاش ميموري بتاعته 16 ميجا. واما كارت الشاشة فده البطل الحقيقي بتاع الجهاز، فهو من شركة نيفيديا RTX 3070. ايوه زي ما انتم سامعين كده 3070، وبيجي برام 8 جيجا هرتز. اما الميموري الخاصة بالجهاز فبيجي ب 32 جيجا رام، وممكن تعمل له ابديت 64 جيجا رام. وبالنسبة للهارد ديسك SSD M.2 1 تيرا بايت، وممكن تزوده لأكتر من 4 تيرا بايت. وبالنسبة للمنافذ الخاصة بالجهاز فمعانا منفذ كومب اوديو جاك 3.5 مللي، ومنفذ HDMI 2B. والمنفذ ده فعلا سريع جدا وبيقدر يشغل شاشات لحد 8K. وكمان في عندنا 3 منافذ USB 3.2، وكمان في منفذ Type C ممكن يتوصل بشاشات، وكمان ممكن تشحن بيه اللاب لو عندك شاحن 100 واط. اما بالنسبة لسماعات الجهاز ففي سماعتين صوتهم رائع جدا، وبيجي بتقنية سمارت امبليفاير، والصوت بتقنية دولبي اتموس، وبيجي باتنين ميكروفون مدمجين بتقنية النويز كانسليشن. اما بالنسبة لشبكات الاتصال في شبكة ايثرنت عادية، وفي شبكة واي فاي 6 سرعتها عالية جدا، وكمان بلوتوث 5.2، والبطارية بتاعته ليثيوم بقدرة 90 واط في الساعة. وبالنسبة لتجربتي الشخصية فالبطارية دي بتقعد لحد 4 ساعات في الشغل البسيط، اما في الاداء العالي فهي ما بتزيدش عن 2.5 ساعة. ويلا بينا نشوف امكانيات الجهاز الجبارة.
ونيجي دلوقتي لمرحلة المونتاج. ده كان شغل بسيط كده يعني عامله على البريمير. ده المفروض إن هو حوالي 6 دقايق أو حوالي 7 دقايق إلا حاجة بسيطة. فهنعمله دلوقتي اكسبورت. نازل بكواليتي رائع جدا، وفي نفس الوقت أخد حوالي دقيقة وكام ثانية. يعني بصراحة كان الريندر بتاعته سريع جدا، غير كمان إن أنا بتحرك على التراك فيو بمنتهى السلاسة. ودلوقتي معانا ملف 3D هعمله دلوقتي ريندر على البروسيسور بنظام قديم كنت عامله. النظام دوت كان بيتيح لي إن أنا أعمل ريندر بشكل سريع وكواليتي كويس برضه. احنا دلوقتي هنعمل ريندر على دقة HD فقط، فهعمل له ريندر كده ونشوف هياخد تايم معانا قد ايه. دي كانت الصورة اللي طلعت معانا وهو عمل ريندر في 53 ثانية. 53 ثانية فقط. طبعا الصورة مش بالكواليتي المطلوب قوي. يعني أنا دلوقتي عشان أعمل كواليتي عالي جدا الصورة ممكن تاخد مثلا 10 دقايق. دلوقتي أنا ظبطت الإعدادات بتاعتي إن أنا هشتغل على الجي بي يو اللي هو كارت الشاشة، وهنروح على البلجن ده. هنلاقي إن هو جاب لي الصورة بالشكل دوت. أنا كنت مظبط الإعدادات بتاعته، أنا بقدر إن أنا أعدل في اللايت كل حاجة أكني جوه الماكس بالظبط. ودي صورة الريندر اللي طالعة من الكارت الشاشة مباشرة ريل تايم. أنا ما عملتش أي حاجة فيها. ودلوقتي هوريكم الفرق. ودلوقتي هنشوف الفرق ما بين الصورة دي لما هطلعها 4K. هي في 4K بتاخد حوالي برضو 50 ثانية بس 4K. يعني تخيلوا إن أنا بطلع 4K في أقل من دقيقة، والصورة التانية ال HD أخدت حوالي دقيقة كاملة أو أقل من دقيقة حاجة بسيطة. وزي ما انتم شايفين الناحية الشمال ده الصورة ال HD اللي طلعتها بالريندر الخاص بالبروسيسور، ودي الريندر الخاصة بكارت الشاشة. دي أخدت 53 ثانية ودي أخدت حوالي نفس المعدل حوالي 50 ثانية في الريندر بتاعتها، بس دي 4K ودي HD. تعالوا نشوف كده الفرق. اما اقرب كده هنا بصوا الصورة عاملة ازاي، وهنا اظن الفرق واضح. انا هنا الصورة كلير جدا، انا شايف كل حاجة بتفاصيلها بشكل رائع جدا. هنا انا شايف الصورة طبعا مش واضحة لان دي HD دي 4K. انا عشان اطلع دي 4K هتاخد مني وقت اطول. طيب تعالوا نشوف لو انا هعملها 4K هتاخد وقت قد ايه. ودي النتيجة زي ما انتم شايفين، طلعت تعتبر قريبة من اللي احنا كنا طلعناه هناك، بس فيها برضو بعض الديفوهات. يعني في ديفوهات هنا في الحوائط والكلام ده، عشان اعالجها هتاخد وقت اطول كمان. وهنشوف التايم اخدت 7 دقايق، 7 دقايق وثانيتين. يعني هنقول 7 دقايق، 7 دقايق كاملة في ريندر 4K، في حين ان انا اقل من دقيقة عملت ريندر بسبب كارت الشاشة.
وكمان ان التقنيه الجديده اللي بعمل بيها بكارت الشاشه دي ما بتشتغلش غير على الار تي اكس. زي ما انتم شايفين في فرق ما بين المشهدين دول. لو جينا قربنا من ده معمول اتش دي تمام، واخد وقت قد ايه؟ 9 دقايق و38 ثانيه، وده اتش دي مش 4K. شوف اخد وقت قد ايه. هنا بكارت الشاشه ريل تايم. بص عايز اوريكم الفرق هنا. بص فرق الكواليتي واضح جدا، وده كان ريل تايم. ده اخد بالظبط ريندر اقل من دقيقه، يعني كان حوالي 50 ثانيه. 50 ثانيه طلعت 4K بالحلاوه دي. انا يعني بصراحه كان عشان اطلع الشغل ده وعلى الجهاز القديم كان ممكن ال HD ديت كان الوقت هيبقى اكتر من ضعفين، يعني كان ممكن اخد حوالي حاجه و20 ثانيه او 30 قصدي حاجه و20 دقيقه او 30 دقيقه عشان اطلع حاجه زي كده. طبعا البروسيسور هنا اسرع، فطلع لي النتيجه دي في الوقت 9 دقايق ونص. لكن لو كان جهاز ابطأ من كده طبعا كان هياخد وقت اطول. لكن هنا انا بصراحه يعني مبهور بيه. التفاصيل رائعه جدا، الشادو حتى يعني النويز ضعيفه جدا، طالعه مثاليه وفي واقعيه كده في الصوره، حاسس كده بيها. حتى الازاز طالع حلو قوي، الريت ريس طالع تحفه. هنا شوفوا الازاز طالع ازاي، حاجه رائعه جدا. كل ده في اقل من دقيقه. لكن هنا شوفوا انا بصراحه منبهر جدا بالقصه دي. لو نيجي هنا لبرنامج زي مارموست، لو جينا المشهد زي ده انا بشتغل فيه تلقائي ريل تايم زي ما انتم شايفين. ولو عايز اغير الموديل مثلا، في عندنا هنا لايبرري، لو جيت عملت مثلا ارضيه بالشكل ده بالشكل ده، كل ده تلقائي على الريل تايم زي ما انتم شايفين. كل حاجة طالعة تفاصيلها رائعة جدا. لو انت بتلعب جيمز وبتدور على جهاز خفيف ومعاك في اي مكان، فانصحك فعلا بالجهاز ده، هيلبي لك كل اللي انت محتاجه وهتلعب على اعلى اداء في اي جيمز. اما بالنسبة لو انت بتعمل شغل جرافيك ومونتاج، فالجهاز ده رائع جدا وهيلبي لك كل اللي انت محتاجه باداء مذهل. وبالنسبة لو انت بتشتغل شغل 3D واركتكتشر، فانصحك فعلا بجهاز زي دوت. لو انت فعلا بتتنقل من مكان لمكان ومحتاج الجهاز معاك دايما، فالجهاز دوت هيلبي لك كل اللي انت محتاجه، لان حاليا الجهاز ده سعره افضل من اجهزة PC كتير جدا. وما تنسوناش في اللايك والشير والسبسكرايب، واستنونا في الحلقة الجاية ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.